بدأت أحداث القصة لما تم توكيل المحققة دنا علشان تحقق في قضية باردة وصعبة جدا. دنا خرجت ملفات القضية واللي كانت عن اختفاء راجل اسمه ديفيد من حوالي 15 سنة، وحطت صورة مرسومة لديفيد على مكتبها واسمه وبياناته كلها علشان تعيش أجواء القضية طول الوقت. في الوقت ده كان في مجموعة من الشباب في القسم كانوا بيتدربوا علشان يبقوا ضباط شرطة. واحد من الشباب دول اسمه جون، وهو معدي من جنب مكتب المحققة دنا شاف صورة ديفيد اللي على المكتب، فدخل المكتب وقال للمحققة إن دي صورة والده اللي اختفى من 15 سنة. طبعا كانت صدفة غريبة، وجون قال للمحققة انه كان عنده 5 سنين لما والده اختفى، علشان كده ما يعرفش عنه معلومات كتير، لكن جدته لسه عايشة وممكن انها تفيد في التحقيق. وفعلا اتواصلت الجدة مع المحققة دنا. لما المحققة قابلت الجدة اللي هي والدة ديفيد وقعدت معاها، عرفت منها تفاصيل اليوم اللي اختفى فيه بالظبط. فقالت إن في اليوم ده سنة 1988 كان المفروض إن ديفيد يعدي عليها علشان ياخد منها حاجات، بس هو ما عداش. فاتصلت على تليفون البيت في شقة ديفيد، فرد عليها زميل ديفيد في السكن وقال لها انه ما شافوش من امبارح، وقال كمان ان جات مكالمة لديفيد امبارح وخرج بعدها على طول، وقال انه مش هيتأخر لكن مرجعش لحد دلوقتي. الام لما سمعت الكلام ده من زميل ابنها قلقت، فراحت للشرطة وبلغت عن غياب ابنها، ومن هنا بدأ التحقيق والبحث عليه وعن اسباب غيابه. لكن كل اللي عرفوه المحققين وقتها ان ديفيد كان بيمر بفترة صعبة بعد ما انفصل عن مراته، خاصة انه عنده ابن صغير منها. وبعد 3 شهور من البحث عنه لقوا عربيته مركونة جنب المطار، لكن ما كانش فيها اي ادلة ولا حتى بصمات، حتى كمان ما لقوش بصمات ديفيد نفسه، وده معناه ان اللي عمل كده نظف العربية من البصمات كلها وما سابلهمش اي خيط يمشوا وراه. المحققين ما قدروش يوصلوا لأي حاجة وقتها، وفضلت القضية باردة لحد سنة 2003، يعني بعد مرور 15 سنة. وطبعا سنة 2003 كانت تقنيات البحث اتطورت جدا، فالمحققة دولنا استخدمت طريقة ذكية علشان توصل للحقيقة. في الوقت ده كان في موقع على الانترنت عليه سجلات لأشخاص في ولاية فلوريدا، لقوا الأشخاص دول لكن معرفوش هويتهم أو بياناتهم. سبب في كده هو انهم كانوا بيلاقوا اجزاء بس من الاشخاص دول، اجزاء صغيرة ما يقدروش يعرفوا منها حاجة. المحققة دولنا حطت مواصفات ديفيد الجسمانية وعمره وكل بياناته على الموقع، فلقت ان في 20 نتيجة متقاربة من المواصفات دي، وفي النهاية وصلت لنتيجة واحدة تشبه مواصفات ديفيد بالظبط. وبعد تحليل الدي ان ايه اتأكدت ان هو ديفيد. بدأت المحققة تدور في تاريخ ديفيد الشخصي، واكتشفت ان زوجته كان اسمها باربرا، والاتنين اتجوزوا في سن صغير. ديفيد كان عنده 19 سنة وباربرا كان عندها 17 سنة. والدها ما كانش راضي عن جوازها خالص. باباها كان ضابط في الجيش وكان شديد شوية، لكن في النهاية وافق ان بنته تتجوز من ديفيد، بس كان متضايق برضه. وبعد 2 من الجواز باربرا طلبت الطلاق، لكن ديفيد كان رافض تماما، خاصة بعد انجاب ابنهم جون، ومع ذلك تم الطلاق. وبعدها ب2 اتجوزت باربرا من ضابط جيش اسمه مايكل، عنده 41 سنة، يعني أكبر منها ب20 سنة. وسافرت مع جوزها مايكل لولاية أريزونا، وأخدت ابنها معاها. وطبعا ده ضايق ديفيد جدا لأنه كان عاوز ابنه جنبه. فباربرا عملت اتفاق مع ديفيد انها تاخد ابنهم جون يعيش معاها شهر كامل في اجازة الصيف، فوافق ديفيد على الاتفاق ده. وقبل فترة قليلة من تنفيذ الاتفاق اختفى ديفيد. فهل كانت صدفة ولا باربرا ليها علاقة باللي حصل؟ المحققة دنا عرفت من جون إن جوز أمه مايكل اتبناه بعد 5 شهور من اختفاء ديفيد، وده زود الشكوك عند المحققة، لأن التبني كان بعد 5 شهور بس من اختفاء ديفيد، وده معناه إن باربرا وجوزها كانوا عارفين إن ديفيد مش هيرجع تاني. جون قال للمحققة إن أمه غضبت لما عرفت إنهم رجعوا يفتحوا القضية تاني، كأنها خايفة من حاجة. فالمحققة قابلت باربرا وسألتها شوية أسئلة، فزادت أكتر الشكوك ناحية باربرا وجوزها مايكل. فاستدعوا مايكل للتحقيق معاه، وبعد الضغط عليه قال لهم إن أبو باربرا طلب منه إنه يأجر قاتل علشان يخلص على ديفيد. وحسب كلام مايكل إنه فكر وقتها إن أبو باربرا بيهزر معاه مش أكتر، لكن بعد شهور قليلة اختفى ديفيد فعلا. لكن للأسف كان من الصعب التأكد من صحة كلام مايكل، لأن أبو باربرا
مات من سنين وكده مش هيقدروا يستجوبوا دلوقتي. فدوروا أكتر في حياة مايكل، فوصلوا لواحدة من زوجاته كان اسمها نانسي، وكان عندها معلومات مهمة جدا. نانسي قالت إن مايكل اعترف لها في يوم إنه هو اللي خلص على ديفيد، وإنها كانت تتمنى إن مايكل يعترف بنفسه. وبعد كده تواصلوا مع زوجة تانية لمايكل برضو، وقالت لهم إن مايكل قال لها نفس الكلام، لكن باربرا وأبوها اشتركوا معاه. قبضوا على مايكل واتحكم عليه بالسجن مدى الحياة. وبعد يومين من صدور الحكم طلب مايكل إنه يتكلم، فقال إن باربرا اتصلت بديفيد في اليوم ده، وطلبت منه إنه تقابله في فندق لأنها عاوزة ترجع له تاني. ولما ديفيد راح لها الفندق ودخل أوضتها وقعد يتكلم معاها، خرج مايكل من الحمام فجأة وفي إيده مسدس. طبعا مايكل كان حاطط في المسدس كاتم للصوت، وضرب ديفيد بالرصاص. وبعدها دخل أبو باربرا الأوضة علشان يتأكد إن المهمة انتهت، وبعدين أخدوه لمنطقة مقطوعة ودفنوه هناك. وبعدها بسنة اتصل والد باربرا بمايكل وحذره من حاجة، قال لهم إنهم هيبنوا سوق جديد في المكان اللي دفنوا فيه ديفيد. فمايكل راح هناك وأخد اللي باقي من جثة ديفيد، لكن يشاء القدر إن تتبقى أجزاء من الجثة علشان الحقيقة تظهر. لكن إيه الدافع عند باربرا وأبوها علشان يعملوا كده؟ واتضح للمحققين إن كان في خلاف بين باربرا وديفيد على حضانة ابنهم جون، وممكن تكون اتجوزت مايكل مخصوص علشان تخلص من ديفيد. اتقبض على باربرا وكانت محاكمتها طويلة جدا ومعقدة جدا جدا، لأن ما كانش فيه دليل مادي واضح ضدها. باربرا قالت إن باباها هو اللي ما كانش بيحب ديفيد مش هي، وما تعرفش هل أبوها اللي عمل كده في ديفيد ولا لأ. وقالت إنها عندها دليل مادي واضح إنها كانت في ولاية تانية ليلة اختفاء ديفيد، والدليل ده هو سجلات تليفون شقتها. سجلات التليفون بتاعها بينت إن في مكالمات جات لباربرا مدتها 4 دقايق فعلا في الليلة دي، لكن هل باربرا هي اللي ردت على المكالمة؟ ما كانش في دليل واضح يدل على ان باربرا هي اللي ردت على المكالمة. لكن مايكل قال ان المكالمة اللي جات لها في اليوم ده كان متخطط لها من قبل كده، وقال انهم اتفقوا ان حد يتصل بتليفون البيت فهيرد عليه جهاز الرد الآلي، فهيبان ان حد رد على المكالمة. لكن المحامي بتاع باربرا قال انها ما كانش عندها جهاز الرد الآلي وقتها. وكمان ظهر شاهد تاني دعم موقف باربرا، والشاهد ده كان زميل مايكل في الزنزانة، وقال ان مايكل قال له انه عاوز يورد باربرا علشان يخفف الحكم عليه. والمحامي بتاع باربرا قال في المحكمة ان ابوها وجوزها استخدموها من غير ما تعرف، لانها هي اللي اتصلت بديفيد وطلبت منه انه يروح لها الفندق، لكن هي ما كانتش موجودة حسب كلامها. أخذت باربرا حكم ب2 من الإقامة الجبرية في بيتها و5 سنين تحت المراقبة. أما بالنسبة لمايكل فالحكم ما تخففش من عليه. فهل تعتقد أن باربرا اشتركت مع جوزها وأبوها في التخلص من ديفيد؟ وإيه الدليل على كده؟ بدأت أحداث القصة في ولاية فلوريدا في أمريكا سنة 1988، فإيه العبرة من وجهة نظركم؟